يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا أول الأولين يا آخر الآخرين
يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين
ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد